بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات. لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات. لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله الكبير المتعال. لا إله إلا الله خالق الليل والنهار. لا إله إلا الله المعبود بكل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله المعروف بكل إحسان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله إيمانا بالله. لا إله إلا الله أمانا من الله. لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم. لا إله إلا الله سبحان القادر الستار. لا إله إلا الله سبحان السميع العليم. لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم. لا إله إلا الله سبحان العلام السلام. لا إله إلا الله سبحان الملك النصير. لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن. لا إله إلا الله سبحان القريب الحسنان. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي.
لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر لا إله إلا الله سبحان العليم العلام لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله الكبير المتعال لا إله إلا الله خالق الليل والنهار لا إله إلا الله المعبود بكل مكان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بكل إحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن لا إله إلا الله إيمانا بالله لا إله إلا الله أمانا من الله لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم لا إله إلا الله سبحان القادر الستار لا إله إلا الله سبحان السميع العليم لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم لا إله إلا الله سبحان العلام السلام لا إله إلا الله سبحان الملك النصير لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن لا إله إلا الله سبحان القريب الحسنان بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر لا إله إلا الله سبحان العليم العلام لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد
لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله الكبير المتعال لا إله إلا الله خالق الليل والنهار لا إله إلا الله المعبود بكل مكان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بكل إحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن لا إله إلا الله إيمانا بالله لا إله إلا الله أمانا من الله لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم لا إله إلا الله سبحان القادر الستار لا إله إلا الله سبحان السميع العليم لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم لا إله إلا الله سبحان العلام السلام لا إله إلا الله سبحان الملك النصير لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن لا إله إلا الله سبحان القريب الحسنات بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر لا إله إلا الله سبحان العليم العلام لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله
الكبير المتعال. لا إله إلا الله خالق الليل والنهار. لا إله إلا الله المعبود بكل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله المعروف بكل إحسان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله إيمانا بالله. لا إله إلا الله أمانا من الله.